دائما من تطلب عندك على طلعه او على مكان توديها؟ متفقين. متفقين؟ إيه، بنطلع. الله اللي يستر اليوم من حلقتنا، الله اللي يستر. ان شاء الله. تعال، بما انه انتم متفقين بكل شيء، اليوم راح احتمال تتخاربون. يعني السؤال الثالث اللي يقول: طلبتي من عنده فد يوم تطلعين بمكان معين وهو ما قبل وانت زعلتي؟ لا، يعني انا أبد ما مطلعة. طلبت؟ يعني ما ازعل. ما زعلانة ابد، وان شاء الله يا ربي ابد ما تزعلين من ابوها، ان شاء الله ابد ما تزعلين من أبوها، ابد. تقريبا. على الاقل جاوب. من جنابك؟ ما تعرفني؟ بدينا بهاي السوالف مال من الجنازه. من الصبح لي ستة ادق عليك، ليش ما تجاوب؟ عيني عيني عيني، عندنا تصوير، عيني كاميرات. لا، ما تصور، اخر عني. شنو القصة؟ انت منو؟ انت منو؟ تعرفها؟ ما اعرف. لا، يعرفني كل زين. لا، ما اعرف. لا، تعرفني انا منو؟ قول هاي ما ثاني منو؟ ما اعرف. لا تغشم. إيه، منو انت؟ تقولي لها منو انت؟ انا زوجته. عم قبل كم يوم اخذناها انا وياك. لا لا. هاي ما قايل لك هاي منو؟ يعني تدري زوجته لو شنو؟ بس فهميني يعني. والله ما ادري، ما قال لي. منين تعرفي؟ منين تعرفي؟ حبيبتي، انا زوجته. منين تعرفي اصلا؟ منين؟ زوجته، صار لي 6 اشهر انا وياه. لا والله. والله هذا صار رجاء، طلعنا. عن سوالف مو علينا، عن سوالف مو علينا. يا سؤال. رجاء. هذا. لحظة، بس عندك اطفال ما تعرفها حبيبي؟ عندي. طيني، تعرفها؟ بس طيني طيني طيني. معليش. على العموم، على العموم، عيني عيني عيني. دقيقة دقيقة دقيقة، بس طيني المايك. شنو القصة عيني؟ وياي روحي، شنو؟ دقيقة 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 دقيقة. على العموم نكمل حلقتنا، مو؟ لو ما عندكم استعداد تكملون.